يا خويا في البرنامج ما تزعفوش مني كي نكون نهضر هكا. مرحبا بك، مرحبا بك. راه عندنا هذه الطريقة رانا نخدموا بها في البرنامج. شوف وهذه الارض الناس باش تفهم مليح، هذه الارض تباعت ب prix symbolique، هادو ناس مساكن جاو 11000 المتر على 11000 دينار على حساب العام. شوف العام هنا تباعت ب prix، الناس تتبع الرخاء، هادو جاو يسكنوا، هادو الناس ما عندهمش، جاو يبنيو والكريه ما غالية وهذا، بغاو الهدوء جاو يسكنوا لخاطر الارض رخيصة وما فيهاش مشاكل، ماشي ارض دولة. الناس جات تسكن هنا، هذا ما عندهاش les moyens، وكان عنده les moyens باش يشري في جهة اخرى، هاي يمشي يشري في المدينة الكبيرة، ما يهضرش كاع على الضوء. ترى حبيت ندير واحد الملاحظة برك في البرامج اللي رانا نصورهم، البرامج اللي رانا نصورهم على كل حال كاين في بعض الاحيان باش ما تقولوش ما نقراوش التعليقات، نقراو التعليقات، وحنا التعليقات السلبية سبحان الله هي اللي تبان لك، تلقى كاع الناس كاتبين لك بارك الله فيك الله يحفظك ولا يعطيكم الصحة، هذو كاع ما تشوفهمش، تلقى واحد كاتب لك برك ما تشكلوا سبحان الله هذيك اللي بصح معليش حنا بها اللي باش نقولوا لك اخي ولا اختي اللي راكم تكتبوا في les commentaires تاعك ما كاش مشكل. جينا نصور البرنامج هذا غدوه من غد هاد السكان يعاود يتصلوا به، ويا سليم خويا والله غير جاو، ديروا bien في مخكم، ماشي حنا اللي جبناهم، لا لا حنا سبب، وماشي حنا اللي غادي ندخلوا لهم الضوء، لا لا حنا برك حركنا الدعوة، حركناها غير شوية، ربما ال dossier كان راقد، ربما حنا كي هضرنا على كاش مسؤول قلنا له بارك الله فيك، ربما ذاك المسؤول تاثر قالوا والله غير هضروا فيا بالخير. كاين هكا parce que الجزائري نيف، الجزائري حنين. حنا كي جينا نصوروا هذو حنا باش نوصلوا، حنا وسيلة نوصلوا صوت المواطن للمسؤول، حنا باش نوصلوها للوالي تاع ولاية تلمسان، والوالي كان عطاهم قرار قبل ما نجو، حنا قال لهم en 2024 ان شاء الله ندخل لكم الضوء. حنا هنا جينا باش المواطن يعاود يفكرك سيد الوالي، المنطقة المسمى الشارف 1 راك وعدتهم وقلت لهم باللي ان شاء الله نجي ندخلكم الضوء. سيد الوالي تفكر باللي هادو عندهم الغاز، عندهم الماء، عندهم الويفي، وعندهم l'assainissement، ما خاصهم والو، هادو خاصهم الضوء فقط. خلينا القودرون هذيك معليش يا سيدي من على 70 عام، l'essentiel حنا هذا هو. الناس راهم عندهم مسجد، حنا نقولوا الشؤون الدينية باللي بارك الله فيكم، الشيء اللي درتوه بارك الله فيكم، على كل حال جاكم باطل بارك الله فيكم، هاكا نقول لكم بارك الله فيكم، ولكن شوية من عندكم انتم ثاني سهلوا لهم في الاتصال تاعكم شوية باش يدخلوا الضوء، parce que كان يبنوا الجامع، انتم تاش ديروا؟ ابنوا الجامع دوكا، ابنيوه ان شاء الله بحول الله وقدرته، ابنيوه جيبوا واحد الامام مليح، وهذا الامام يخطب بلا ميكرو، بلا ميكرو، جيبوه بلا ميكرو، ماشي لا ما تتسلفلاش خيط، خليها هاك يكون عندها la voix صحيحه، خليه تكون عندها voix صحيحه ويكون قوي. واه يكون قوي. واه معليش حنا رانا كما.